وابن القعقاع عن ابي زرع عن ابي هريره قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سلوني فهابوه يسألوه قال فجاء رجل فجلس عند ركبتيه وقال يا رسول الله ما الاسلام؟ قال ان تشرك بالله. قال ان تشرك. قال ما الاسلام؟ قال الله التنبيه. ما الاسلام؟ قال ان تؤمن بالله وملائكته وكتابه. ما الاسلام؟ قال ان تؤمن بالله وملائكته وكتابه ولقائه ورسله وتؤمن بالباطل وتؤمن بالقدر كله. قال أول ما غلط ما الإسلام؟ قال أن تؤمن أن تشهد الإسلام بقى فرق ده هذا إيمان. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال صدقت. قال يا رسول الله ما الإيمان؟ قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتابه ولقائه ورسله وتؤمن بالبعث وتؤمن بالقدر كله. قال صدقت. قال يا رسول الله ما الإحسان؟ قال أن تخشى الله كأنك تراه فإنك لم تكن تراه فإنه يراك. قال صدقت. قال يا رسول الله متى تقيم الساعة؟ قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل وسأحدثك عن أشراطها. إذا رأيت المرأة تلد ربها فذاك من أشراطها، وإذا رأيت الحفاة العراة البطن ثم ملوك الأرض فذاك من أشراطها، وإذا رأيت رغاء البهم يتطورون، وإذا رأيت رغاء البهم، وفي رواية وإذا رأيت رعاء البهم يتطورون في البنيان فذاك من أشراطها. في خمس من الغيب لا يعلمهن إلا الله. ثم قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. ثم قام الرجل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ردوه عليه فالتمس فلم يجدوه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا جبريل عليه الصلاة والسلام أراد أن تعلموا. وفي بعض النسخ أراد أن تعلموا إذ لم تسألوا أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رواه مسلم. وقال الإمام مسلم رحمه الله حدثني محمد بن رافع